مساء الخير بنات، كديرين؟ لبس عليكم؟ كلشي بخير؟ المهم غادي ندير جيتي حتى شي لابسه انا وياك الكحل، يلاه اكتشفتها، سروال كحل وقميص كحله. هاي انا ما كتبريش، بنتي كتبري. المهم اليوم البنات غنديروا واحد الرحله. الصراحة حنا مالفين ديما كنمشيو هكذا العائلة بعضياتنا في الطوموبيل، ولكن هاد المرة قلت غنديروا شي حاجة spéciale، غنمشيو مع الناس ديال اللي كيديروا les voyages، الرحلات، غنمشيو معاهم وغنجربوا، غنديروا تجربه نشوفوا كيفاش كيكونوا هاد الرحلات وبزوينين ولا لا. المهم الوجهة ديالنا هي المرزوقه. انا غنحاول ندير لكم لقطات زوينة تما ونقول لكم مرزوقه كيفاش دايرة، واش زوينة ولا لا، نشوفوا الاجواء. الصراحة انا اول مرة غنمشي للمرزوقه، عمري ما مشيت ليها وقلت اجي نجرب. المهم غادا انا غندي معايا بنتي وكاينه غيتا، غيتا بنت خالتي، حتى غنمشيو حنا بثلاثة مع الناس ديال ال voyage. غنجربوا هاد l'expérience كيفاش دايرة. المهم خليكم معنا ملي غنكونوا في، ما عرفتش انا واش غيمشيو في ال car ولا ما عرفتش، المهم باقي ولا ال train ولا لا. المهم غنكتشفوا دابا ملي غنمشيو، غنصور لكم ابتداء ملي غنمشيو حتى غنوصلوا وكاع les détails، داكشي اللي غنديرو تما، l'hôtel اللي غيكريو لينا وداكشي، ونقول لكم زوين ولا لا. المهم اول حاجة غتسولو هي الثمن، ياك؟ هذه حاجة معروفة. الثمن ديال الرحلة البنات هو 950 درهم، يعني قولوا 1000 درهم قل 50 درهم. المهم حنا نقولوا 1000 درهم حيت 50 درهم ضروري تخسريها في شي حاجة. المهم 1000 درهم لكل personne، كل شخص 1000 درهم صافي. المهم خليكم حتى نمشيو. وهاد 1000 درهم بعدا فيها transport، وقال لك فيها الماكله، الفطور غدا وعشاء، فيها l'hôtel وفيها الدوران تما. je pense قال لك غيديروا الجمال وال quad وداكشي. المهم حنا تنمشيو ونقول لكم شنو كاين صافي. خليكم معنا، يلا ديري يدك تنوصلوا. المهم البنات حنا دابا ركبنا، غادي نمشيو باش نحطوا الطوموبيل في البلاصة اللي غادي نركبوا فيها. نحط الطوموبيل تما ونمشي باش ملي نرجع ان شاء الله نلقى عاوتاني الطوموبيل قريبه ليا. المهم حتى نوصلوا انا معاكم، bye bye. كازا فواياجور خدينا كابوتشينو. انا دوناكس. بنتي خدات دوناكس. كابوتشينو. كابوتشينو. الدنيا هنا عامرة تبارك الله. المهم حنا دابا غنبقاو نتسناوهم حيت وصلنا بكري، دابا 6:15، هما غادي ينطلقوا حتى لديك 7، يعني غنجلسوا ناكلوا مع راساتنا ونتسناوهم ان شاء الله حتى يوصلوا. الكابوتشينو ديالها كانوا داروا لها الشوكولاته. باينة كتشهي بصراحة. خوتي ديالك دوقي قولي لي كي جات دوناكس ولا زوينة ولا لا. شنو؟ بسم الله. با با با. بسم الله. واو. زوينة. yummy yummy. المهم خليكم معنا حتى نطلعوا لل car ان شاء الله ونصوروا لكم. زيدوا بينا القدام، زيدوا بينا القدام، الخياب الدابت زيان. ايوا حنا اختي جينا باش نشويو، شوف تكبطنا، راه كاين شوية البرد في الكيران. ايوا صافي. مانطا مانطا. مينطات. صافي جينا دابا فينا بلاصة هنا قنيطره. هنايا والله ما عرفت. ما شنو هي البلاصة والله قالوها نسينا السمية. المهم جينا باش نتعش سيد بحراوي ولا ما عرفت شنو. جينا هنا باش نتعشاو، نديرو الشوايه، نشويو شوية، ناكلو، وعاد نديرو انطلاقة عاوتاني ان شاء الله يا ربي. هادي فيها البرارد ب 200 درهم. اختي زوينة هاد البراد، شكرا. اري لينا. مرحبا الوالدين. هذا غنقسم انا وفاتحه ان شاء الله. ايوا. قيدوا قيدوا. والله الا دابا يلاه جبنا البريريد، خبيز سخون يا اختي، سخنوا لينا بنتسناو الشواء. راه برا. حنا اتاي تبارك الله. مع هاد الليل كتبغي تيرجع لك المزاج ياك. الدوخه الكيران انا تانا كيديروا ليا الدوخه. الحمد لله بعد هاد المرة راه بخير. بسم الله. الفريتات. بسم الله. وانا اللي ها حنا اختي كويتات، بسم الله. خدينا غير شوية على قبل غير باش ندمقو صافي، حيت اغلبية ما فينا لا جوع لا والو، غير خفنا مع الليل الطويل قلنا المهم ناكلو شوية بعدا وصافي. المهم الصحة والراحه، خليكم معنا. شوفوا ليا الجبال يا اختي، داكشي زوين. شوفوا شوفوا تبارك الله، شي المناظر كيفاش داير. حنا داكشي زوين بصراحه. المهم حنا دابا غادي ندخلو نفطروا، نوريكم من بعد. هانتوما البنات جينا لهاد البلاصة باش غادي نفطروا فيها ان شاء الله. المهم نوريكم بعض اللقطات باش تشوفوا الاجواء كيفاش دايرة هنا، زوينة بصراحه، حتى المناظر زويون. المهم شوفوا مرزوقه كيفاش غادي تجيكم، واش زوينة ولا لا. ها انتم حنا فطرنا، دابا غادي نمشيو للاوتيل ان شاء الله. المهم عربنا كاين البيفي لداخل، كتاخدو كتعزلو شنو بغيتو تاكلو وصافي، كتعزلو الماكلة ديالكم. هانتوما البنات شوفوا الاجواء هنا كيفاش دايرة. المهم هاد البلاصة وقفنا فيها في الطريق باش غادي نفطروا فيها، عاد باش نكملوا. حنا راه قرابين هنا المرزوقه في الدخلة صافي. كاينه واحد البلاصة هنايا ما عرفتش الصراحة السمية ديالها، كيقولوا لينا السميات ولكن اختكم ما كتعقل على حتى شي حاجة، قبلوا عليا. المهم هو نوريكم المنظر كما كتشوفوا، البليصه زوينة وداكشي كيبان تقليدي قديم بحال القصور القديمة. كاين عندهم البيفي، كتختاروا اللي بغيتو تفطروا به وتدوروا هنايا. كاين المهم كاين المناظر زوينة تدوروا فيها وتشوفوا. المهم قبلوا على التصوير ديالي، خسر راه كناخذ لكم لقطات. المهم نوريكم داكشي واش زوين ولا لا. شوفوا على منيضرات البنات شحال زوينين. هنا فاش كتجيو تفطروا في الصباح يجيبوكم هنا تفطروا. شوفوا هاد الديناصور اللي فيه العظام زوين. هنايا من بعد ما فطرنا جينا لهاد البلاصة سميتها عين العاطي، قريبه نيت البلاصة فين فطرنا. وهنا كيبيعوا les châles وداكشي اللي بغيت تشري. المهم نحاول نهبط هنا حيت على قبل الناس باش ما نصوروهمش، نصور لكم الديكورات اللي كاينين. هانتوما شوفوا كيفاش دايرين هاد الخيم، الديكورات. سني اسرات. شوف كارينا كي دايرة زوينة. ناخذ هادو نخليهم عند هادو اللي بغا les châles على قبل الزيوفه. Les châles ما شوفوا البنات، شوفوا السويريس كيفاش داير مئينتك ديال الغرفة ديالنا. المهم هذا هو l'hôtel اللي كرينا. صراحة l'hôtel زوين وفيه ال piscine، ما بغيتش نصور ال piscine حيت مع كاينين الناس كيعوموا. المهم دابا غادي نمشيو نوريكم ال chambre كيفاش دايرة. نشد لكم هذا الاتجاه حيت كاينين الناس في الجهة الاخرى ما بغيتش نصورهم. هيا المشيشه ديالي جايبه مينيكتها. شوف تبارك الله، صراحة زوين الرياض نقي تبارك الله، والله الا غزال. شوف هنا واقيلا غيزرعوا شي حاجة، باقي هنا كيقادوا فيه. لا 303. شوفوا لي السويري شحال زوين غزال يا اختي. حنا عطاونا 303. المهم قالوا لينا غير dépanner بهاد 303، حيت حنا انا وبنت خالتي وبنتي حنا ثلاثة، وهاد la chambre اللي عطاونا فيها غير جوج. قال لنا المهم غير بعدا دوشوا قادوا حالتكم حتى تجيو باش نديروا لينا chambre فيها ثلاثة ديال les lits، ياك. شوفوا ما شاء الله. المهم نقي نقي الصراحة وزوين. شوفوا لداخل ما قدرتش نصور حيت باقي الناس لداخل كاع غزال. ها هي la chambre ديالنا، مرحبا بينا بسم الله. ها انتم البنات شوفوا تبارك الله، والله الا داكشي غزال ونقي. شوفوا ما شاء الله. خصنا نشوفوا الديكور ديال الفوق، يلا كنكتشف معاكم. صافي كاين هاد اللعيبات، يلا بدينا نحطو paquetage. ثلاجه clim حتى هي كاينه. صافي حيدنا الدوش. شوف غنعمرو هذا اليوم وغادي ندوشو هنا. هانتوما البنات هنا الدوش حاشاكم. صافي كاين les placards اللي بتحطوا حويجاتكم، المينطات كاينين المينطات وكلشي. صافي هذا ما كان البنات. ها نتوما التليفون باش اللي بغى صوني عليهم، عافاكم جيبوا لينا شي حاجة. ايوا صافي هذا ما كان البنات. المهم دابا شوفوا حنا غادي نمشيو غادي ندوشو اول حاجة صافي ونرتاحوا شوية، حيت قالوا لينا ديك جوج شي حاجة غادي نمشيو باش يديونا للجمال وداكشي نشوفوا. صافي يلا نخليكم دابا، تهلاو ليا في روسكم. زيزي فتيحه حلي الباب. شكون؟ انا لا استقبل احدا. حنا دابا جينا للمتحف الطاهري، غنوريكم بين ما يحيدوا الناس ونوريكم الهياكل ديال الديناصورات القديمة اللي كاينين هنايا. هانتوما تشوفوا هذا دي مصوبينو غير بالعود. هانتوما كي كتشوفوا لعيبة. المهم هانتوما بالنسبة لهادو قال لك زعما هياكل عظميه ديال الديناصورات قديمة. هانتوما شفتوا، شوفوا هذا، هانتوما شوفوا. المهم بالنسبة اللي بغى يتصور مع الهياكل العظميه 5 دراهم، 5 دراهم فقط. هانتوما شوفوا دايرينو، شوفوا هذا تا كبير تبارك الله. شوفوا هنا اللي بغى يشرب قهوة ولا شي حاجة. شدوا يا بلاك باش داير. شوف هاد البريويطات. قطار كبير بالعود. عاوتاني هاد الهيكل العظمي ممنوع اللمس. هانتوما هذا متحف. الأحجار. سليطات حجيرات. شوف هاد les boîtes. المهم هنا كل ما يتعلق بالمتاحف والأحجار وكلش زوين داكشي. شوفي هادي شحال زوينة لامبا. ديري ياي بحال العيار. ديري كتقيسها كتبقى كدور الا بعتي لها. شوف سبحان الله. شوف واو زوينة. شوف هاد المكانات شحال زوينين. شوف هذاك الغاز. المهم هنا كل ما يتعلق بالمتاحف وصافي. المهم بلا ما نوريكم اكثر غير لقطات قليله وصافي. OK حتى نمشيو لبلاصه الجمال عاوتاني ونوريكم. المهم حنا دابا جينا باش نديرو الجمال. شوية البارودي. مرحبا. في الطوموبيل وعاد باش نركبوا عاوتاني في الجمال. مشى. شوفوا ركوب الجمال. شيلة سيدنا محمد، اللهم اجعل يا ربي يا رسول الله. أهل قريش غاديين في الجمال. شوفوا الغروب، شوفوا البنات الغروب، الغروب مع الجمال. شوف زوينة الركبة. أوه، ركبنا في الجميل. شوف شوف شوف، يا ربي ما تخافي ما والو. علي علي عليك. ما فيا دار ما فيا خالتي، ماشي نجيب سرق سرق قطعت وجهها. حنا جينا دابا نتعشاو، salade، هادو حليوات، بالصحة والراحة. المهم نخليكم دابا غادي نتعشاو وغادي نديرو واحد السهرة تكون خفيفة ظريفة. هانتوما راه باقيين الاخرين ما جاوش يتعشاو، حنا جينا زربنا عليهم باش نتعشاو حنا الاولين. هانتوما شوفوا البوفيه. المهم ما فيا ما ينوض يبقى يوريكم اختي، جينا فينا الجوع دغيا حطينا بدينا كناكلو. المهم راهو البوفيه تمايا، صافي حنا عرقناها كلينا les plats كاملين. ايوا صافي حتى شوية واقيلا غيديروا شي animation شوية صافي ويمشيو ينعسوا. شوفوا على مناظر في الليل. يكونوا باقيين ما وصلوش. هنا كتكون السهرات لكم في هاد البلاصة اللي فيها الالوان هنايا. وقرا السهرة هي هذيك. ها انت راه جيبي الدي جي وجيبي يلاه نحيحوا معاهم. هنا piscine، شوفوا piscine بالليل، وريتكم قبيلة بالنهار، شوفوا دابا بالليل. صراحة بالليل كيبان لك منظر اخر، عالم اخر عاوتاني. مازال ما جاوش يا اختي. مساكن. ها البنات باقيين فين خليناهم فين باقي. شو تبارك الله في الليل عالم خور زوين. المهم غادي نخليكم هنا حتى الغدا ان شاء الله، ملي غادي نوضو نبغيو نفطروا صافي وغنديماريو ان شاء الله. bye bye عليكم. الله صباح النور عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ حنا فقنا دابا غادي نمشيو نفطروا ايوا صافي ونشوفوا l'activité اللي غنديروا اليوم، صافي ونشوفوا شنو غادي نديروا اليوم. صافي باش ان شاء الله في العشية غادي نشدو الطريق لكازا. المهم خليكم معنا. نجي في train، هانتو الطيارات من كل فن طرب. هانتو les salades حتى هما، داكشي زوين تبارك الله. غنمشيو حنا نفطرو دابا. المهم البنات، انا خديت هذا وعصير، بنتي خدات اللعيبات، السيد اللي معانا غيثه بنت خالتي. ايوا لاله، بالصحة والراحه، بصحتكم وراحتكم في الطير الله. بعد ما فطرنا خرجوا شوية تمضروا حدا ال piscine. هانتوما الاجواء جميله، مع الشمع ما تيبانش مزيان. شوفوا هنايا دار الله، هانتوما اجواء الصباح. منيطيرات الصباح، الهدوء، كاين واحد شوية البريد، ها كلشي باقي ناعس. نضنا حنا واحد السيدة هي وبنتها، كلشي جابد عليه ناعسين، ولكن البارحة راه العيا، vraiment العيا. ها بنات، انا جيت دابا نرتاح شويه، تكيت بين ما الاخرين يفطروا. صافي une fois يفطروا غادي نشدوا الطريق، وغنقول لكم هنا فيديو، تهلاو ليا فروسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله يا ربي. ما عرفتش، واقيلا غيدوزو ياخذوا شي تميرات، صافي وغنتغداو يمكن في الطريق وغادي نمشيو. المهم غنقول لكم تهلاو ليا فروسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. bye bye عليكم.